بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله سبحانه وتعالى: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. صدق الله العظيم. اليوم تمر 10 أيام على أهلنا وإخوتنا وأحبائنا، على شبابنا وأطفالنا ونسائنا، وعلى سكان غزة هاشم، وهم يتعرضون لأبشع وأشرس عدوان صهيوني غاشم على هذه القطعة العزيزة من أرض فلسطين. هؤلاء الذين يقبعون الآن في ما يسمى بقطاع غزة، وهي مساحة لا تتعدى 350 كيلومتر مربع، أقل حتى من مساحة تونس الكبرى. الذين يقبعون هناك لا ننسى أنهم هجروا من مدنهم ومن ديارهم وقراهم في فلسطين منذ 48، ومنهم من هجر بعد نكبة 1948 في السنوات التي تلتها، ومنهم من هجروا إلى غزة بعد عدوان 1967، وأصبحت تلك الرقعة الصغيرة من الأرض المسماة بقطاع غزة تعج بحوالي 2,000,000 لاجئ فلسطيني لجأوا من كافة مدن فلسطين المحتلة وقراها إلى غزة وضواحيها، عساهم يسلمون من الملاحقات ومن الاضطهاد ومن الميز العنصري ومن غطرسة ذاك الكيان الاستعماري الذي خلفته إنجلترا على أرض فلسطين، والذي أنشأه الإنجليز نكاية فينا نحن العرب بعد أن خدعونا في إشعال فتيل ما سمي في بداية القرن العشرين بالثورة العربية الكبرى، حين وعدوا شريف مكة الشريف حسين وابنه بدولة عربية كبرى، إنشاء دولة عربية كبرى، ووظفوا في ذلك الحس القومي العربي الذي كان يتنامى في تلك الفترة، خاصة في بلاد الشام وفي العراق. وظفوا الحس الوحدوي القومي في خداع العرب وإثارتهم وتوجيههم نحو الحكم العثماني الذي ران طويلا على المنطقة. استغل الإنجليز المخادعون ذاك الشعور القومي لكي يدخلوا إلى أرض فلسطين ويستولوا عليها ويقيموا فيها ذاك الكيان الاستعماري الصهيوني، حتى يصبح كلب حراسة لمصالحهم، لمصالح بريطانيا البترولية في جزيرة العرب خاصة وفي العراق، ومصالح الغرب عامة، ويتحول ذاك الكيان إلى قاعدة عسكرية متقدمة تخدم مصالح
الإنجليز بالدرجة الأولى والأمريكان ومصالح الدول الغربية الكبرى التي تشاطر إنجلترا وأمريكا في استغلال ثروات الأمة العربية وخاصة في منطقة الخليج، ثم أن ذاك الكيان تم إنشاؤه في منطقة حساسة بحيث يتم فصل الجناح الشرقي من الوطن العربي عن الجناح الغربي. يعني دقوا لنا إسفين بكل ما لهذه الكلمة من معنى، دقوا إسفين في خاصرة الأمة العربية وفي قلب الأمة العربية حتى يفصلوا مشرقنا عن مغربنا ويتمكنوا من إخضاعنا ومن تدميرنا ومن ضرب أي محاولة وحدوية بين الأقطار العربية في مشرق الوطن العربي وفي مغربه، وأي محاولة من الشعوب العربية حتى تتحرر من نير الاستعمار وعملاء الاستعمار وتتمكن من الإمساك بزمام الأمور وتقرير مصيرها بنفسها. إخوتنا في غزة وفي فلسطين عامة، إخوتي أخواتي، أتحدث إليكم اليوم بقلب دامن، أتابع ما يجري يوميا من قصف لمدينة غزة، قصف وتقتيل للأطفال والرضع والنساء والشيوخ والشباب، ومن أطنان من القنابل التي تلقيها طائرات الفانتوم 16 الأمريكية على إخوتنا وأبنائنا في غزة، في ظل الصمت العربي المطبق، الصمت العربي المطبق. أتحدث عن الصمت الرسمي وكذلك عن الصمت الشعبي. عن الصمت الرسمي ولكن بالأخص عن الصمت الشعبي، حتى وإن كانت هنا وهناك بعض المظاهرات لأنها لم ترقى إلى خطورة الحدث وإلى خطورة ما يجري الآن في غزة. غزة الآن تقاوم العدوان نيابة عن الأمة العربية من مشرقها إلى مغربها. غزة تقاتل الآن نيابة عنا، نيابة عن العرب جميعا. وغزة، إخوتنا في غزة أولئك الأبطال الذين يكبدون العدو خسائر فادحة. كنت قبل أن آتي إليكم كنت أشاهد نشرة 8 مساء للقناة الأولى الألمانية ARD، وأذاعت القناة الأولى ARD هذه الليلة في نشرة 8 صورا لمراسلها في الكيان الصهيوني، صورا من عسقلان، أشكلون المسماة أشكلون من عسقلان، وصور الدمار الذي تلحقه صواريخ المقاومة الفلسطينية، الدمار الذي تلحقه صواريخ المقاومة الفلسطينية في عسقلان. الكيان الصهيوني إخوتي أخواتي يحاول بشتى الطرق التعتيم على خسائره التي تكبده إياها المقاومة الفلسطينية الباسلة في غزة بشتى الوسائل. فتلك الصواريخ التي يطلقها الأبطال في غزة، الأبطال البواسل الذين أبدعوا في الدفاع عن غزة واستماتوا في الدفاع عن غزة واستطاعوا أن يصنعوا الصواريخ تحت الأرض وأن يطلقوا الصواريخ من تحت الأرض تحت عيون العدو الصهيوني وطائرات والأقمار الصناعية لأمريكا
لكل الدول الغربية. هؤلاء الأبطال يكبدون الكيان الصهيوني يوميا خسائر فادحة. نعم، مش لعبة هي. والأمة العربية من المحيط إلى الخليج صامتة تتفرج عليهم وهم يقاتلون نيابة عنا، لأن مصيرنا واحد. ذاك الكيان الصهيوني الذي زرع وزرعه الإنجليز في فلسطين لا يهدف فقط إلى احتلال فلسطين بالكامل وإخراج شعبها، إخراج شعب فلسطين بالكامل وطرده من دياره، وإنما يهدف إلى السيطرة على كل كامل البلاد العربية من المغرب وحتى البحرين. ذاك الكيان إخوتي أخواتي لم يزرع فقط خصيصا لإخوتنا في فلسطين، وإنما زرع لكي يمزق الأمة العربية إربا ويستولي على كافة البلدان العربية ويقيم مملكة يهوذا التي تمتد من الرباط وحتى عمان. ذاك هو الكيان. وإخوتنا في فلسطين الذين ابتلاهم الله بالاستعمار البريطاني الغاشم منذ 1917 وبعد بلفور وإقامة وطن قومي لليهود، إخوتنا في فلسطين يقاتلون ويقاومون ويموتون نيابة عنا، ونحن نتفرج. أي عار هذا؟ أي عار هذا؟ وأي شنار؟ المفروض أن تخرج الجماهير العربية في كل مدينة وفي كل قرية في المغرب والجزائر وتونس، تخرج الجماهير العربية في كل قرية وفي كل مدينة في المغرب والجزائر وتونس وليبيا ومصر وفي كافة الأقطار العربية الأخرى يوميا، وأن تزحف تلك الجماهير، أن تزحف على الأنظمة الرسمية المتواطئة مع الاستعمار، المتواطئة مع أمريكا والصهيونية، والتي أبانت عن وجهها القبيح في هذه الأيام 10 أيام وأطنان من القنابل تصب حملها على إخوتنا في غزة وهم يتفرجون ولا من منقذ ولا من مغيث. عار وأي عار على هذه الأمة. يموتون أطفال فلسطين، حتى الأجنة يموتون في غزة نيابة عنا، يذودون عن شرف هذه الأمة. ونساء فلسطين، فتيات فلسطين وأطفال فلسطين يذودون عن شرف هذه الأمة بدمائهم وأشلائهم، ونحن نتفرج. أي عار هذا؟ هذا سيبقى في تاريخ الأمة وصمة عار لا تنمحي أبدا، لا تنمحي أبدا. تصوروا لو حدث هنا في أوروبا أو في أمريكا أو في أي رقعة أخرى من العالم، لو حدث ما يحدث الآن في غزة، في بولندا، تشيكوسلوفاكيا أو تشيكيا، أو حتى في لوكسمبورغ أو في فرنسا، كيف سيكون رد الأوروبيين، الشعوب الأوروبية؟ لا نتحدث عن الناتو ولا نتحدث عن الاتحاد الأوروبي. كيف سيكون بالله عليكم رد الشعوب الأوروبية؟ سيكون صاعقا، بالرغم أنهم في أوروبا هنا شعوب ونحل وملل ولغات مختلفة تماما، ونحن أمة واحدة، دين واحد، حضارة واحدة، لغة واحدة، وتاريخ واحد من المحيط إلى الخليج. ولا نحرك ساكنا دفاعا، ليس فقط دفاعا عن فلسطين، لأن الدفاع عن فلسطين والمقاومة في فلسطين هو دفاع عن الأمة، هو دفاع عن تونس، دفاع عن الجزائر. أي قطرة دم تنزف وأي شهيد يموت في فلسطين إنما لا يموت نيابة عن الشعب الفلسطيني أو فلسطين، وإنما يموت الشهيد ويستشهد نيابة عن العرب جميعا
نيابة عن التوانسة والجزائريين والمغاربة والليبيين والمصريين واليمنيين والقطريين والسعوديين والبحرينيين والعمانيين والأردنيين والعراقيين والسوريين واللبنانيين، نيابة عن كل قطر عربي والسودانيين. إذا هؤلاء يستشهدون ويقتلون ويمزقون إربا أشلاء، شفتوهم في التلفزيون، ونحن نتفرج ولا يسمعون منا إلا الكلمات الكالحة، ولا تصلهم منا رصاصة واحدة حتى يدافعون بها عن أنفسهم، رصاصة واحدة لا تصلهم. نحن وقفنا إخوتي أخواتي، اليوم سأتخذ موقف. نحن وقفنا مع الشعب المصري العظيم في ثورته، ثورة 30 يونيو، وساندنا عبد الفتاح السيسي الرئيس المصري، ساندنا، عساه أن يغير سياسة مصر بحيث تصبح مصر هي الدرع الواقي للأمة، كما كانت أيام جمال عبد الناصر، كما كانت أيام الزعيم الراحل جمال عبد الناصر. توسمنا فيك الخير يا سيسي، توسمنا فيك الخير يا عبد الفتاح السيسي، فإذا بك اليوم تتواطأ مع الكيان الصهيوني وتواصل علاقاتك مع الكيان الصهيوني، بل وتحمي هذا الكيان، تحمي هذا الكيان. تلك المبادرة التي سميت بالمبادرة المصرية مرفوضة من أساسها، مرفوضة من أساسها، لأنها لم تعرض على الشعب الفلسطيني ولم تأخذ بعين الاعتبار مصالح الشعب الفلسطيني الحيوية. إخوتنا في غزة محاصرون منذ سنين طويلة، ميتين من الجوع، ناس مش لاقين كيف مش ياكلوا. إخوتنا في غزة يعانون الأمرين منذ سنين طويلة، وحصار عربي أكثر من حصار صهيوني، مغلقة حتى المعابر، مش معابر فقط، الأنفاق التي حفروها تحت الأرض لكي يتزودوا بالقمح وبالرز وبالمواد الغذائية، تم نسفها، إغلاقها. وكنا نتوسم بعد ثورة شعب مصر العظيم التي وقفنا معها وسندناها، نتوسم من الرئيس الجديد عبد الفتاح السيسي أن يقف وقفة شهامة ورجولة مع الشعب الفلسطيني. لكن هيهات أقل ما أصف به موقف ليس مصر، حاشا أن تكون مصر هكذا، موقف السيسي بأنه خزي وعار، يتفاهم مع الصهاينة تحت حس مصر، وتخرج مبادرة لا تأخذ بعين الاعتبار سوى مصالح الكيان الصهيوني الغاصب الذي يقتل أبنائنا في غزة وفي فلسطين. ما هذا التحول الخطير في الموقف المصري الرسمي؟ أعرف أن شعبنا في مصر شعب عربي حر، وأن شعبنا في مصر شعب الأبطال، شعب الشرفاء، شعب أبناء جمال عبد الناصر. لن يقبلوا بهذه المهزلة، لن يقبلوا بهذه المهزلة. إخوتي أخواتي، في تونس وفي المغرب العربي بكامله، وأتحدث اليوم خاصة عن تونس والجزائر والمغرب، ولا نعول كثيرا على الإخوة في ليبيا، لأن ما يحدث في ليبيا مأساة بأتم معنى الكلمة. ليبيا تم إخراجها من الجغرافيا ومن التاريخ ومن حتى كيانات الدولية، ما عادش تم دولة في ليبيا بفضل من؟ بفضل الناتو والتآمر، المؤامرة الكبرى التي قامت بها فرنسا وبريطانيا خاصة والحلف الأطلسي وأمريكا على ليبيا في 2011. دمروا كيان الدولة في ليبيا تماما. وها هي ليبيا كما ترونها كيف أضحت، فوضى عارمة وانفلات أمني، والخو يقتل خوه والولد يقتل بوه. هكذا يريدوننا، خططوا لنا بأن نتقاتل فيما بيننا وننسى العدو الذي يترصدنا، الكيان الصهيوني ومن هم خلف هذا الكيان الهشيم الذي
زرعه الإنجليز في فلسطين وهو امتداد للاستعمار البريطاني. ما زالت فلسطين يتحمل مسؤوليتها بالدرجة الأولى، تتحمل مسؤوليتها بريطانيا. نعم، نحن لسنا مغفلين. من الذي يرتكب جريمة يتحمل جريرة هذه الجريمة وتبعات هذه الجريمة. وما ثماش تقادم، فيش تقادم. 1917 قامت بريطانيا بزرع هذا الكيان، والنكبة الكبرى لفلسطين بدأت في 1917 وليس في 48. 31 سنة قبل قيام هذا الكيان كانت فلسطين بالكامل بلد عربي بالكامل لما دخلوا الإنجليز وبدأوا في استجلاب مئات الآلاف من قطعان الصهاينة اليهود من كل مكان، خاصة من شرق أوروبا، من روسيا ومن تشيكوسلوفاكيا سابقا ومن بولندا ومن ألمانيا، وزرعوهم في فلسطين زرعا لخدمة مصالحهم كما قلت لكم. وهذا الكيان هو امتداد للاستعمار البريطاني. شاء البريطانيون أم كرهوا. ومن يقول بريطانيا يقول أمريكا، ومن يقول أمريكا يقول بريطانيا. إذا هذا الكيان وهذا الاستعمار تتحمل مسؤوليته بالدرجة الأولى بريطانيا، وبالدرجة الثانية أمريكا. وأنتم ترون أن أغلبية الأسلحة التي بيد هذا الكيان تأتي من أمريكا ومن بريطانيا إلى يوم الناس هذا. نحن إخوتي أخواتي في فلسطين، إخوتنا في فلسطين لا يقاومون هذا الكيان. لو لا يحصل لأسبوع واحد عن مساعدات من أمريكا وبريطانيا ينهار. كيان كرتوني، كيان يعيش على الصدقات، كيان يعيش على المساعدات. ألمانيا فقط تدفع لهذا الكيان كتعويضات على جرائم هتلر في حق اليهود بين الحقبة النازية 50 مليار يورو كل سنة. نعم، أمريكا حدث ولا تسل، بريطانيا كذلك. كل الدول الأوروبية تزود هذا الكيان بما يحتاجه من أسلحة، وما يحتاجه من أموال، وما يحتاجه من دعم سياسي وتغطية سياسية. هؤلاء الذين يسمون أنفسهم زورا ومهتانا بالمجتمع الدولي، هذا المجتمع المتوحش الذي هو في حقيقة الأمر مجتمع من الغاصبين، من المستكرشين، من المستكبرين، الذين لا يعيرون أي اهتمام للشعوب مهما كانت هذه الشعوب. هؤلاء يساعدون أو يبقون هذا الكيان الكرتوني على قيد الحياة. ليس حبا في اليهود، ليس حبا في اليهود. هم جاءوا بهم إلى فلسطين لأن كانوا يريدون لهم أن يكونوا كلاب حراسة لمصالح بريطانيا. مش فلسطين، في جزيرة العرب وفي العراق حيث كانت أبار النفط وما تزال. فقط من أجل النفط العربي جيء بهذا الكيان، ثم لاتخاذ هذا الكيان قاعدة عسكرية لضرب الأمة العربية. وأي محاولة وحدوية يتم ضربها على الفور، يتم ضربها على الفور، لأنهم يعلمون أن في توحد العرب، في الوحدة العربية تكمن القوة، تكمن القوة. احنا للأسف الشديد منذ الاستقلال، استقلينا في الخمسينات وحتى اليوم ونحن لا نزال أقطار مشتتة، كل واحد يغني على الإله. لا، أوروبا بالرغم أنهم دول، أنا قلت لكم إيطاليا فقط الدخل السنوي لإيطاليا، الناتج القومي السنوي لإيطاليا واحدة طال العورة يساوي أكثر من مجموع الناتج القومي لكل الدول العربية بما ذلك السعودية ودول الخليج. أكثر الناتج القومي السنوي برودوي ناسيونال بروت نتاع إيطاليا يساوي مجموع الناتج القومي لكل الدول العربية مجتمعة. فما بالك بألمانيا وفرنسا وغيرها.
وبالرغم من ذلك هذه الدول قوية اقتصاديا وعسكريا اتحدت الآن في كتلة واحدة، نعم، حتى تقوى أكثر وأكثر. ونحن بكل إمكانياتنا شعب واحد وحضارة واحدة، ونفهم بعضنا. المغربي يفهم السوري، والسوري يفهم اليمني، واليمني يفهم السوداني، والسوداني يفهم الجزائري. وبالرغم من أننا إخوة وأشقاء ما زلنا مشتتين ممزقين، وهذا هو سبب النكبة التي نعاني منها الآن. سبب نكبتنا الآن هو في تشتتنا، في انقساماتنا، وهذا يتحمل وزره بالدرجة الأولى الأنظمة الرسمية العربية التي لم تستجب ولم تكن في المستوى المطلوب تاريخيا واقتصاديا وعلميا، ولم تفكر يوما في مصالح شعوبها وفي تأمين مستقبل أجيالها القادمة. أصبحنا اليوم في مهب الريح. بالله عليكم، 5 ملايين أو 6 ملايين يهودي يحكموا في أمة عظيمة مثل الأمة العربية، ويفرضون إرادتهم على هذه الأمة، ويستعمرون فلسطين إلى يومنا هذا، ويطمحون لاستعمار كافة البلدان العربية. ثم جابوا لنا في تونس، جابوا لنا صهيوني 25 سنة في إسرائيل، مباشرة جابوه من الكيان الصهيوني جاكوب واليس ليحكم أول مستعمرة صهيونية في شمال أفريقيا اللي هي تونس. وتشوفوا فيهم السياسيين في تونس العملاء الخونة يترددون عليه ويترددون إليه ويقبلون رجليه وقدميه. وقريبا لو لا نتفق نحن في تونس، قريبا إخوتي أخواتي سيكون مصير شعبنا في تونس نفس مصير إخوتنا في فلسطين. حاذروا حاذروا، أقول لكم هذا وأصدقكم القول، لأن هذا الكيان يعلم جيدا، وأمريكا تعلم جيدا، وبريطانيا وغيرها من الدول العربية، بالدول الغربية التي كانت تساند وتساند حتى اليوم هذا الكيان، تعلم جيدا أن هذا الكيان مسمى زورا وبهتان بإسرائيل ليس له مستقبل هناك. نعم، لا تغرنك المظاهر، ثم توازنات استراتيجية دولية مخفية عن أغلب الشعب. أمريكا عارفة أنها ستودع منطقة الخليج عن قريب، ولذلك عملت كل في المسعى لتركيز آلتها العسكرية في تونس، على تونس وعلى ليبيا وعلى الجزائر وعلى المغرب. يريدون كل هذه المنطقة هذه احتلالها. وأين يوجد البترول؟ توجد إسرائيل. نعم، مثل ما جاءت بريطانيا بذاك الكيان وزرعته في فلسطين لحراسة مصالحها البترولية ومصالح بنتها الكبرى أمريكا في السعودية وفي جزيرة العرب وفي العراق، سوف يأتون بذاك الكيان الصهيوني إلى تونس. نعم، ليجعلوا من تونس فلسطين الجديدة في قلب شمال أفريقيا. تونس إخوتي أخواتي، وهذا الكلام حطوه خرصة في ودانكم، مرشح الآن لتصبح فلسطين الجديدة، ويصبح الشعب التونسي مهجر ومشرد في أرضه. نعم، وبدأوا توا بدأوا حضروا في التمام في تونس، حضروا في كل شيء، حتى من الحكومات، حتى من الأحزاب الكرتونية في تونس، الأحزاب العميلة الراضخة الخانعة الراكعة لجاكوب واليس والإرادة الصهاينة، ذاك المقيم العام الصهيوني في تونس. تلك الأحزاب تمهد الطريق لأمريكا حتى تزرع ذاك الكيان الصهيوني داخل تونس. هناك نقلة نوعية ستحدث. إيران قوات، وروسيا والصين يعني قواه، وهناك تدافع نحو منطقة الخليج، تدافع دولي.
البترول في السعودية وفي قطر وغيرها والدول الخليجية هذه يكاد ينضب، يكاد ينضب. خلوا فيه إلى لكلوكة باش يخلوها روسيا وللصين ولإيران وكذا، وياخذوا آبار النفط العذراء في تونس وفي ليبيا وفي الجزائر وفي المغرب. حتى المغرب تعوم فوق بحيرة كبيرة من البترول. ولذلك أمريكا نقلت نفوذها الاستراتيجي من منطقة الخليج، مش أمريكا وحدها، حتى بريطانيا كلهم مع بعض، الغرب كله هذا كتلة واحدة، عارفين مصالحهم لمئات السنين القادمة موجودة في شمال أفريقيا. أين الثروات البترولية؟ تجدونهم، وتجدون كيان صهيوني يحمي تلك الثروات وكلب حراسة لقواعدهم ولمصالحهم. وهم مصممون الآن وتعيين وما تعيين جاكوب والز ذاك الصهيوني الذي خدم في جيش الدفاع الإسرائيلي 25 عام هناك في إسرائيل. ما المجيء بذاك المقيم العام والحاكم العام وتعيينه هنا في تونس إلا دليل واضح على أن المخطط يهدف إلى تحويل تونس إلى فلسطين ثانية في شمال أفريقيا. إخوتي أخواتي، أنا لا أريد أن أخيفكم، وإنما هذا هو أستقرأ الواقع الموجود أمامي، هذا هو الواقع. وشعبنا التونسي إذا لم يستفق، مش تونس فقط، ليبيا مهددة، الجزائر مهددة، المغرب مهددة، شمال أفريقيا كله مهدد الآن، لأنهم سيأتون إلينا بكيان صهيوني في قلب شمال أفريقيا. ووقوفنا مع أخوتنا في فلسطين واجب قومي تمليه المروءة وتمليه الشهامة وتمليه أواصر القربة وأواصر الدم الواحد. وفعلا اليوم العاشر أكثر من 1500 جريح و220 شهيد، 80% منهم من الأطفال والنساء. والكيان الصهيوني هذه الليلة يقصف بقوة بكل طائراته قطاع غزة وأهلنا وأطفالنا ونسائنا في غزة، ونحن نتفرج. ألا لعنة الله على المتفرجين، ألا لعنة الله على المتفرجين. إخوتي أخواتي، أريد من شعبنا في تونس هي قلب الأمة العربية، لا تنسوا هذا. وصية الزعيم فلسطين، الزعيم حبيب بورقيبة أوصانا عن فلسطين. نعم، نحن أبناء الزعيم حبيب بورقيبة يجب أن نتولى المشعل في تونس. وأنادي كل بساتر الأحرار في تونس، أنا ما عادش عندي ثقة لا في الأحزاب الأخرى، لا في الجبهة الشعبية ولا في المبادرة ولا في أي حزب ثاني ولا في تونس. هذا كان سوء مرة واحدة. أدعو بساتر الأحرار في تونس، أبناء الزعيم حبيب بورقيبة وبنات الزعيم حبيب بورقيبة، كل دستوري ودستورية حرة، أدعوهم إلى الخروج للشارع وإلى التظاهر من أجل فلسطين، وإلى رفع راية فلسطين عاليا في تونس، وإلى المنادات بخروج الحاكم العام الصهيوني لتونس جاكوب والز. ترك هذا الكلب الصهيوني الذي أرسل من قبل أمريكا تحت غطاء سفير أمريكا، وهو الحاكم العام الصهيوني للمستعمرة الصهيونية تونس، ويمهد لنا، يغدرون بنا في أرضنا ويحضرون لنا مأساة شبيهة بمأساة الشعب الفلسطيني في تونس. إذا لم نخرج هذا الكلب، هذا اللي يسمى بالسفير الأمريكي، هذا المقيم العام الصهيوني من تونس، وإذا لم نقف وقفة رجل واحد في بلادنا من الآن، نعم من الآن يجب أن نقف. المثل الألماني يقول: اتقي شر البدايات، اتقي شر البدايات حتى لا تندم حيث لا ينفع الندم. نعم، إذا لم نتقي من الآن شر البداية، نحن تفطنا إلى هذه اللعبة، تفطنا إلى أنهم يريدون تحويل تونس إلى كيان صهيوني جديد في شمال أفريقيا. وإذا لم نقاوم من الآن هذه
البدايات بتعيين جاكوب ويلس مقيما عاما وحاكما عاما على تونس. إذا لم نقف اليوم في تونس نحن تساة الأحرار أبناء الزعيم بورقيبة، إذا لم نقف اليوم ونطرد هذا الخنزير من أرضنا ونقف ونتصدى بكل قوة لأي محاولة لانتزاع الأرض التونسية وتحويلها إلى كيان صهيوني. نعم، مصير تونس في الميزان، مصيرنا في الميزان، أرضنا ستضيع من تحت أقدامنا ونحن نتفرج. إخوتي أخواتي، أرجوكم وأدعوكم أن تتفطنوا لكل ما يحدث الآن في تونس وفي المنطقة، منطقة المغرب العربي. وإذا لم نقف جميعا في تونس، خاصة في تونس الآن وفي الجزائر وفي المغرب، ولم نوقف تلك الدماء التي تنزف في ليبيا، وإذا لم نجمع شتاتنا ونضمد جراحنا ونتآخى وننسى خلافاتنا، إذا لم نقم بذلك في أقرب وقت فإن مصيرنا الضياع. مصيرنا الضياع. أنسوا هذه تونس وأنسوا الجزائر وأنسوا المغرب وأنسوا ليبيا وأنسوا مصر كذلك. عبد الفتاح السيسي، يا خيبة المسعى يا سيسي، يا خيبة المسعى. تقف مع الكيان الصهيوني، مبادرة مصرية على مقاس الكيان الصهيوني، بدل من تعاون إخوتنا في فلسطين في غزة الذين يذبحون ويقتلون بأسلحة الدمار الشامل. أسلحة الدمار الشامل، أسلحة محرمة دوليا تصب على رؤوس الأطفال والنساء والرضع والشباب، تدمر البيوت فوق أهلها، أشلاء الأطفال في كل مكان في غزة، وعبد الفتاح السيسي يمد يده للكيان الصهيوني. يا خيبة المسعى يا سيسي، يا خيبة المسعى. أدعو شعبنا في مصر في ختام هذه الكلمة إلى أن يصفي حسابه مع عبد الفتاح السيسي. عبد الفتاح السيسي أثبت اليوم أنه مزروع وأنه مزور وأنه خائن. إخوتي أخواتي، إلى أن نلقاكم، أستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.